السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين على قناتي على اليوتيوب زراعة التين الشوكي في مصر، معاكم رامي محمد. هتكلم النهاردة على موضوع مهم جدا، ناس كتير بتسألنا عليه، وهو امتى باخد راس مالي من زراعة تين أو غيره من الزراعات. يعني أنا بنشأ مشروع، بقول مشروعي ده نجح ازاي لما اخد راس مالي وابدأ اخد نجاحات عائد المشروع. معلومة هوضحها لك في التين الشوكي يا جماعة. التين الشوكي قلة تكاليفه، قلة عمالته، الكلام ده كله بتساعدك ان انت تاخد راس مالك من السنة الخامسة. ازاي؟ يعني انا مثلا بنشئ شبكة ري، بزرع التين، بنزل سباخ وبصرف، بيبدأ يديني عائد في السنة التالتة. انا مثلا صرفت في السنة الاولى والتانية 500 الف جنيه، اصبح السنة التالتة هتديني عائد والسنة الرابعة هتديني عائد. طب انا ال 500 الف جنيه اللي هم بتوع السنة الاولى والتانية عايزهم السنة الرابعة مثلا، يوم ما هتديني مثلا من 20 ل 5، السنة التالتة من 20 ل 25 ألف، تالتة هنقول 20 ألف جنيه، هيصرف له مثلا الفدان 7000 جنيه، يبقى أنا خدت منها كام؟ خدت منها 14000 جنيه الفدان. 7000 جنيه خدت منه 13000 جنيه الفدان، أوكي؟ دي السنة التالتة. هتيجي في الرابعة مثلا أقول من 20 ل 25، من 25 ل 30 في السنة الرابعة، هيبقى نفسك خدت العائد بتاعك. يبقى أنت لسه فاضل ليك جزء من السنة الأولى، السنه الاولى كامله، وفاضل لك جزء من السنه الثانيه. على ايه؟ لان انت عوضته من جزء الثالثه والرابعه. فالتين الشوكه يا جماعه، انت بتخش السنه الخامسه بتاخد العائد بتاعك او تاخد مصاريفك كامله. ده اللي احنا بنشتغل عليه. بدخل انا في الخامسه. يعني الناس بتقول لي يا عم رامي انت مكاسبك ايه في الايجار؟ انا باجر يا سيدي مثلا ارض تين شوكي، بزرعها تين شوكي، انا بحسب تكاليف ايجاري وبحسب شبكتي وبحسب بالسنه الخامسه انا باخد راس مال اللي انا حطيته. اصبح ما عادش عندي الا حاجتين، واحده بس: ايجار السنوي، الايجار السنوي للفدان، والمصاريف. اذا انا كده في الامان، طالما خدت راس مالي اللي هو دافع 500,000، 2 مليون، 3 مليون، صارف مكلف منشأ مزرعه مؤسسها. خدت راس المال ده اللي انا كاتبه واللي انا صرفه، خدته في سنه معينه وابتديت اشتغل على المكاسب، يبقى انا كده ماشي في استثمار ناجح. وده اللي احنا بنشتغل عليه في التين الشوكي. مفيش زرع في التين الشوكي في الاراضي الصحراويه، عشان محدش يضحك عليك، في الاراضي الصحراويه، الأراضي الصحراوية اللي ظروفها صعبة بيديك عائد بالسرعة دي. ثانيا بيلم راس مالك اللي انت جبته في السنة الخامسة. تمام؟ يعني هنتكلم على أمثلة زراعات أخرى تلاقيها بتديك مثلا، يقول لك ازرع في السنة السادسة، هتاخد منه عائد في السنة السادسة، السنة الخامسة. عارف يعني ايه زرعة تديك عائد في السنة خمسة؟ في سنة خمسة يعني هقول لك يا سيدي، في 5 سنين عندك تكاليف كاملة والأسعار بتتغير فيهم. أوكي؟ هتخش في ال5 سنين اللي هو هتاخد فيهم عائد يعالم بالاسعار والدنيا والظروف وارتفاع الاسعار. يعني اذا هيخش عليك 10 سنين ما لميتش راس مالك، يدخل عليك 10 سنين ما لميتش راس مالك اللي هو دفعته، اللي هو راس المال اللي انت معتمد عليه. تحطه وتاخده وتكسب منه، مش تحطه وما تعرفش الا تاخد منه حتت حتت كده وتلاقي نفسك مقطع. دي المكاسب في التين الشوكي. سبب انتشارنا في زراعه التين الشوكي هو ان سريع في عطيان راس مال، يعني بيديك راس مالك في اسرع وقت اللي هو دفعته. انا طالما حطيت جزء وبنيت بيه مزرعه وخدته في السنه الخامسه تديهولي بالكامل، انا بكلمك كلام، بص يعني كلام طبيعي، لا دراسه، انا بكلمك كلام طبيعي بناخد منه عائد وبنكسب. وده على كله، مش على انا بس، على كله. مش بكلمك كل الناس اللي بتتجه في منطقتنا على طريق مصر اسكندريه الصحراوي، والناس اللي اتجهت في الواحات والفرافره والاماكن دي كلها للتين الشوكي ما اتجهتش من فراغ. هي ابتدت تتجه اساسا بسبب سرعه عائد المادي، ثانيا قله المصاريف، ثانيا بيديك راس مالك كامل في السنه الخامسه. صرفت مليون، تلاقي السنه الخامسه انا خدت مثلا عائد سنه ثالثه، سنه رابعه، سنه خامسه، تكاليفهم كذا وكذا وكذا. المليون اللي انا صرفته في البدايه من البدايه للسنه الثانيه انا فعلا خدته كده، راس مالي بقى معايا، ابدا احطهم في مشروع تاني. هي دي ميزه التين الشوكي، تطلع من مشروع. يعني انا بزرع تين شوكي مثلا، الناس تقول لي انت بتعمل، انا بعمل مزرعه كل 3 4 سنين، بعمل مزرعه كبيره كل 3 4 سنين، الاقي دي ادتني راس مالي، اخد الراس المال ده احطه في مزرعه تانية.
هو ده النجاح، ان انا اخد راس مال من هنا. راس مال اللي انا راس مال هو اللي ينجحني. معايا مليون يفضل ينجحني. المليون ده افضل هو اللي يلف لي، يبني لي كل شويه، كل 3 4 سنين مزرعه، كل 5 سنين يبني لي مزرعه، تلاقي مزرعه تسلم مزرعه. فهو ده النجاح. فيا ما تمشيش ورا الدراسات الكتير وهتاخد بسرعه والكلام. كلنا عارفين الزراعات ايه ظروفها، وكلنا عارفين العائد بتاعها، وكلنا عارفين هي بتنتج امتى، وكلنا عارفين هتديك عائد امتى، والكلام ده كله. يوم ما تتجه لمشروع عائد زائد عائد بسرعه ويلم معاك. انا دايما بتكلم في التين الشوكي. ليه انا بتكلم في زرعه هي انا مارستها وحفظتها؟ انا دايما بتكلم، هو هل انا يعني انا هقول لك على حضرتك على حاجه، اديك والله حته. ناس كتير كلمتني، يا باشمهندس انت ممكن تسلك في معانا في الواحات، في الفرافره، في الاماكن دي، في تسويق النخيل والكلام ده كله. بص يا جماعه، المجال ده مش سكتي. ومن الاخر انا دايما بتكلم في اللي بيديني عائد، انا اللي انا بكسب منه. اتكلم. انا ممكن انت في سنه تقول لي عايز كتوف، اقول لك ما عنديش، مش شرط يكون عندي انا. ممكن ما اقدرش اوفر لك. احنا اذا كنت شلت مزرعه او اتنين عندي وابتديت اغيرهم واقلبهم من جديد، ممكن ما اعرفش اوفر لك السنه اللي بعديها، غير تلاقوا عنده. فانما دايما انا بتكلم ان انا بسوق الحاجه اللي انا فاهم فيها، اللي انا بزرعها وباخد العائد بتاعها، عشان لما تيجي انت مثلا على ارض الواقع والطبيعه كده اقول لك يا عم تعالى. مش لسان حالي لوحدي، ده لسان حال جميع المزارعين في الاماكن متفرقه للتين الشوك. تعالى اسال وشوف على الطبيعه. فكك من الدراسات وفكك من الكلام الحلو واللي مترتب واللي مرصوص واللي راسم لك مزرعه ومشيكها لك وعاملها لك وشغل نضيف وكذا وكذا. الكلام ده كله ما بيمشيش معايا سكه نهائي. انا مقتنع بمبدأ نجاحك في مزرعتك، ده اللي مقتنع بيه. انما بقى تعمل لي بقى شركه واعلانات وشغل محترم كده وشغل مرسوم وشغل متهيأ واحنا هنعمل كذا ونخلي كذا، كل دي امور سهله جدا. كل دي امور سهله جدا، بس احنا بنبعد عن طرق النصب. يعني ما بتمشيش معانا سكه خالص، يعني ما بنقربش منها اساسا. اوكي. فاحنا دايما بنتكلم في الحاجه اللي بتكسب الناس، الحاجه اللي هي تنقل الناس نقله كويسه. انا قلت كلمتين حلوين يا جماعه وخدهم مني. احنا بنعتمد على التين الشوكي كمحلي. احنا لو اتجهنا للتصنيع اشتغلنا على التصنيع وركزنا عليه جامد في مصر، انا عايز اقول لك كلمتين. اعلى سلعه في مصر هو التين الشوكي. بص الناس هتلف عليه كده، يعني زي بص حاجه مش لاقيينها من الاخر. هتلاقي بتاع الاكل عايزه، بتاع التصنيع عايزه، بتاع العصير عايزه، بتاع الخل عايزه، بتاع المربى عايزه، بتاع الزيت عايزه. كل الناس اللي اتجهت عايزاه. دخل قصه تصنيع، تكاليف هتبدا تقل 100%، لان انت مش هتدور على جوده السوق ولا المكان ولا الكلام ده كله. فاحنا بنتكلم دايما، انا دايما بتكلم في زرعه ليها بص ليها عائد مادي ممتاز. يعني انا بقدم لك حاجه انا بعرف هي بتكسب ايه. من السهل اقدم لك انواع كتير من الشتلات. تعالى يا عم ازرع زيتون، تعالى ازرع جوجوبا، تعالى ازرع نخل، تعالى ازرع برتقال صيفي، تعالى ازرع خوخ، تعالى ازرع كمثرى، تعالى ازرع برتقال، تعالى ازرع مانجا، تعالى ازرع. كل ده سهل على فكره. كل ده نعمل له دراسات جدوى واعلانات وشغل محترم جدا ونكسب وكلنا نرزق ونعيش حياتنا مع بعض. تمام. بس انا ما بتكلمش الا في الكسبان بس، اللي انا بكسب فيه. يوم ما يحصل فيه دروب بقى ويخسر، هقول لك التين الشوكي بدا يحصل فيه دروب ويخسر. لكن على مدار 30 سنه في عمري ما حصلش فيه يوم واحد دروب. تخيل، يوم واحد بس ما حصلش فيه دروب. يابال كمان كل الناس بتقول اللي ما زرعش تين بدري اتاخر. يعني زي ايه مثلا؟ زي اللي ما اتجوزش في سن 25 واتجوز في ال40 قال لك يا ريتني كنت اتجوزت وانا 25 سنه. انا بديك مثال اهو. فالتاني بيقول لك ايه؟ كل اللي زرع تين شوكي من 15 سنه فاتوا وانا بزرع زراعات تانية ربنا كرمه وربنا وسعها عليه. هو ده نفس المثال والله اللي بينطبق. يقول لك يا ريتني كنت زرعت تين شوكي زمان، زي ما دلوقتي بقى عندي حته 2 3 4.
لكن انا قعدت ازرع بطيخ، ازرع دي وازرع دي وازرع دي، وفي الاخر رجعت للتين الشوكي. فانا بديك نقط. انا بعمل لك الفيديو حافز ليك يعني. بديك حاجه ان انت ما تخسرش ارضك بالساهل، اشتغل عليها، استثمرها صح، وان شاء الله ربنا يبارك لك. يا رب تستفيدوا من اللي انا بقدمه، واي معلومات ان شاء الله هتلاقوها. هقول لك بقى الفيديو الجاي هيعجبك جدا على طريقه تسويق لجماعه على يد انا شخصيا، سواقوا مساحه 5 فدان. هقول لك على الرقم وطريقه التسويق وسوقوها ازاي. يعني الفكر ده لما بتشغل دي، الدنيا بتتغير معاك خالص لما بتشتغل بدي. ودايما التين الشوكي هو اللي بيخلينا نشتغل بدي. التين الشوكي علمنا حاجه في الحياه، ان احنا نشتغل بدي، ما نشتغلش بدراعنا. مفيش، هو اداك دي، فكر له واشتغل عليه صح، ربنا هيكرمك منه. فهقول لك على الطريقه هتفرق معاك جدا. تلاقي نفسك يعني الناس دي اشتغلت عليها عن طريق نت على فكره، يعني الموضوع مش كبير يعني، ولا تعبوا نفسهم. عملوا حوالي 5 مناديب، تليفون، طباق، شغل. هقول لك على الطريقه وهقول لك على المكاسب الفدان كانت كام، والله على لسنتهم بقى هم يتحاسبوا عليها. بس انا متوقعها يعني، ان كانوا اسعارهم كنت اسمع عنها ارقام رهيبه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.